السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي. ان شاء الله وانتم تشوفوا في هذا الفيديو تكونوا بخير وعلى الف خير. كما راكم تشوفوا، عندنا بطاطا مقطعه، وعندي هنايا فرينه والكركم، شوية تاع فرينه وكركم، والزيت راه يوجد. باغي نديرو فريت، بصح كاين واحد l'astuce اللي تردها، العفو، اللي تردها مقرمشه، ماشي كيما الفريت اللي مداري ناكلوه. نبدو على بركة الله. عندنا الفرينه، اما الفرينة اما ال maïs، كيما نقولوا مايزينا، ونزيدو معاها الكركم. بسم الله. كما راكم تشوفوا، هي وينه. تجي واحد الفريت اللي ما نشبعوش منها. كما راكم تشوفوا، خلطوا مليح. حتى اللي تدخلها الفرينة في كل الجهات، ونديروها تنقلع. بسم الله. ها هي، شوفوا كي جات. هذه هي l'astuce تاع البطاطا باش تجيكم مليحة ومقرمشه. شوف، ما نديرولهاش الملح، الملح حتى من بعد كي نبغوا نحطو نديرو الملح تاع المائده، هذاك sel de table. وهذا هو الفيديو تاع اليوم، خليناكم في رعاية الله وحفظه.